تحيات الشكر وامتنان للمنظمة الدولية للتنمية والريادة الاجتماعية في شخص رئيسها ومؤسسها السي أيوب المعلم، إلى جانب الطالب مروان البلغيتي الذين شرفونا بثانوية سيدي أحمد بن ناصر التأهيلية في تنظيمهم ليوم توجيهي، وما أحوج ثانوية سيدي أحمد بن ناصر التأهيلية وتلامذتها لهكذا التوجيه، على اعتبار أن التلاميذ والتلميذات في حاجة إلى بناء معارفهم التوجيهية من أجل مستقبل زاهر. كتحط الرحال ديال القافلة ديالنا بمدينة زاكوره باش نوجهوا التلاميذ ديال المؤسسة، لانه كنعرفوا منطقة زاكوره فيها طاقات، فيها كفاءات، فيها شباب، والدليل انه المنظمة ديالنا 30% من الطاقم ديالها الاداري هو من مدينة زاكوره، اكدز والنواحي. لذلك فاحنا جد سعداء اننا نوجهوا هاد التلاميذ، نعاونوهم ولو بمعلومة ولو بتوجيه ولو بنصيحة، باش انهم يكون التاثير ديالهم على المسار الدراسي ديالهم الاكاديمي وكذلك المسار المهني ديالهم، ولما لا غدا حتى هما يجيو يشاركوا التجربة ديالهم في المؤسسة وفي مؤسسات اخرى، ويكونوا خير سفير لمدينة زاكوره والجهة درعة تافيلالت. اليوم كنتواجدوا بمؤسسة وثانوية سيدي أحمد بن ناصر بزاكورة في اليوم التوجيهي ومن برنامج التوجيه الوطني للمنظمة الدولية للتنمية والريادة الاجتماعية. فاليوم كانت واحد الشراكة مع مؤسسة وثانوية سيدي أحمد بن ناصر باش نقوموا بواحد اليوم توجيهي اللي يكون فيه مجموعة ديال الطلاب، مجموعة ديال المدارس العليا ومجموعة ديال التخصصات اللي يعطيو لهاد التلاميذ هادو واحد التجربة باش ان شاء الله يكون عندهم هذاك الرؤية الواضحة للمستقبل ديالهم والمستقبل يعني ديال هاد الشباب، شباب المغرب. كنعرفوا باللي راه حنا كوننا كتلاميذ ديال ثانية باك كنحتاجوا التوجيه وكنحتاجوا نعرفوا بزاف ديال les informations على المدارس اللي كاينين واللي غنختاروهم اللي غنتبعوهم من وراء البكالوريا ان شاء الله. داكشي باش جات واحد المنظمة الدولية للتنمية والرياده الاجتماعية اللي كنشكروها بزاف من هذا المنبر باش تعطينا بزاف ديال المعلومات وبزاف ديال التساؤلات اللي كيكونوا في راسنا واللي ما كنلقاوش لهم بعض المرات جواب. كنشكروا هذه المنظمة اللي جات باش تعطينا واحد التوجيه ملي غنديروا ان شاء الله مورا الباك، لقاش كاينين الناس اللي كيمشيو مورا الباك وكيديروا المدارس اللي كيندموا عليهم وما عارفينش بلي كاين مدارس اللي غيرتاحوا فيهم مزيان واللي غيعطيوهم المستقبل ديالهم مزيان. وكنشكروهم لقاش جاو وجابوا معاهم نماذج ديال التلاميذ اللي غادي يعطيونا واحد النظرة اللي ان شاء الله غادي نوصلوا ليها.